إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة. أهلا بكم أعزائي مشاهدي قناة سيارات مصر. عربية النهاردة ميتسوبيشي لانسر 2006. العربية كاملة أوتوماتيك، جميع الكماليات، فابريكا دواخل، ماشية 180,000 كيلو، الرخصة فيها 1.5 سنة، ترخيص المحل. مطلوب فيها 125,000 جنيه قابلة للتفاوض. تليفون 03 68 68 768. أهلا بكم أعزائي مشاهدي قناة سيارات مصر. عربية النهاردة ميتسوبيشي لانسر 2006. العربية كاملة أوتوماتيك، جميع الكماليات، فابريكا دواخل، ماشية 180,000 كيلو، الرخصة فيها 1.5 سنة، ترخيص المحل. مطلوب فيها 125,000 جنيه قابلة للتفاوض. تليفون 03 68 68 768. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة.
أهلا بكم أعزائي مشاهدي قناة سيارات مصر. عربية النهاردة أوبل كورسا 94. العربية كاملة مانوال، جميع الكماليات، فتحة سقف، فابريكا بالكامل، ماشية 150,000 كيلو، والرخصة فيها 3 سنين، ترخيص جزيرة محمد. مطلوب فيها 58,000 جنيه قابلة للتفاوض. تليفون 03 68 68 768. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة.